انا باغي نبيع الماتش من دابا، نقولها لك قدام كاميرا، انا باغي نبيع الماتش، كنقولها دائما، باغي نبيع الماتش. يعني لو وصلتك الخلصة غتبيع الماتش؟ نبيع الماتش. علاش؟ نقول لك علاش. غير واش يقدروا بداك الماتش بالثمن اللي باغي نبيع به. ولكن السي اشرف غير يقدروا بالثمن اللي باغي نشري. واحد الحب وواحد الاحترام عند بزاف يا ودي والله حتى غنبيع الماتش وغيبقاو يبغيوني لا قبلوا بهذا الثمن اللي بغيت. دابا المشكل في الثمن، انا طالب بواحد الثمن اللي ما يمكنش يقبلوه. بغيت نبيع كل مغربي ب5 دراهم صافي، درهم 4 المليار. شكون اللي يقدر يعطيني 4 المليار؟ شكون هو هذا المؤثر اللي يقدر يعطي 4 المليار؟ واخا نكون كنأثر في بايدن ما يعطيونيش 4 المليار. 4 المليار الا خديتيها دابا، الا خديتي 4 المليار، الا خديتي 4 المليار، تخيل انك بعتي كل مغربي بدرهم خارج الزنقة، 40 مليون درهم. والله خويا الا كنقولها، وصلت لواحد ال niveau ديال انني انا لمست ذاك الحب في المغاربة، وذاك الحب اللي كيبارطاجيو معايا الناس في الزنقة كثار من شي حاجة سميتها الفلوس. خارج مع وليداتي والناس كينعتوا فيك والناس تيقول لك الله يرحم. عرفتي واحد السيدة طلقاتني البارح، مرا كبيرة، ما عمري تخليت ان مراة في ذاك العمر تكون متبعاني. عرفتي واحد الكلمة قالتها ليا، ما نكذبش عليك تفاجات. قالت لي يا ولدي بسبابك انت وليت كنعرف ان بزاف ديال الحلول كيتحلوا بالعقل ماشي بالفم والغوات، وكاين القانون اننا نمشيو نقراو وغنسيروا امورنا، ماشي اننا نمشي للمقاطعه ونبدا نغوات باش نبان اننا. ولكن الصحفيين بحالك ثم بداو في الاول كيف السياسيين وكذا وهادي، ومن بعد باعوا الماتش. كاين بزاف، وهذا الشيء كيقولوا للناس باش نكونوا متفقين. يعني ولكن انا شوف، انا كنقول يعني واش هذا الاحترام غيبقى، هذا الاحترام وهذا الحب غيبقى المبادئ ديال مدى الحياة، ولا انت غتبيع الماتش ديال بصح؟ خلي دابا واش غتبيع كل مغربي 5 دراهم ولا لا؟ يا ودي انا الا كنت غنبيع الماتش نقول لك غنغبر غبرة وحده. انا راه جا ما كنبقاش نقول لك راه تعرضت العروض وشحال تنتلقى ديال العروض، ولكن تلقيتي عروض. ما بغيتش نهضر في هادشي، ولكن كنقول لك انا العروض اللي كنتلقاهم كنقول لهم ايه مرحبا انا معاكم، حيت العروض اللي كنتلقاها ما كنتلقاش هاك فلوس وسكت، كيقولوا لك هاك سيني معانا مرحبا سيني معاكم بشروط، راه ما غتبدلش في اشرف شي حاجة. ولكن جاوك عروض، راه كيجيو، ماشي كيجي، راه جاو كيجيو وزراء. لا خلينا من وزراء ماشي وزراء، كيجيو عندك باسم مؤسسة باش يسنيو معاك convention مثلا، مؤسسة اللي تكلفها ب la communication ديال الوزير. انا كنفرض المسالة ديالي ديال انني انا راه ما غنبدلش من اشرف، ما غيتبدلش اشرف. وإلا كنتي غتعطيني مثلا قدا وقدا غير باش نسكت، عطيني قل منها باش نخدم لك ديك الخدمة اللي غنخدم لك، ولكن سكاتي راه ما غتشريش واخا يكون با وزير. انا كنقولها ليه وهو عارف. donc اعلام تي في ما تبع حاليا، ما تبع حتى شي حزب، ما تبع حتى شي حزب وما عمرها غتبع شي حزب، وجاو ممولين وما بغيتهمش من مجرد السياسة. ها هو عبد ربي انا اصغر واحد في الشركة، خبار الاتحاد الاشتراكي. دابا انا مزيود في 1995، اصغر واحد في الشركة، اللي من الناس اللي معايا اللي خدامين معايا اللي مديكلارين في la CNSS، اصغر واحد هو انا. وما عمري تعاملت معاهم كوني انا مدير ولا كوني انا، لا كنتعامل معاهم comme quoi بانني انا salarié بحال، وفعلا salarié. انا راه مشيت شريت داري ب salarié، كنخرج برا بالفيزا من وسط الشركة اللي هي ديالي salarié، كنديكلاري براسي عادي، كندوز ليا اجره شهرية عادي، فلوس الشركة فلوس الشركة. ما كنتعامل salarié كانني واحد منهم. كتربحوا الفلوس نتوما normalement كصحفيين من les conventions الاشارات، مع انني مضايق. اشهارات في اعلام تي في، اشارات في لا في ال production الا مشيت، حيت انا عندي شركة الانتاج وعاد عندي شركة اللي تبع اللي عندها الجريدة. وفيسبوك؟ الفيسبوك باش نقول لك مسألة، انا عندي موقف من الادسنس ما بغيتش نديرو، ما عرفتش علاش كيقول لك ما ديروش ما ديروش ما ديروش، وحتى مؤخرا عاد درتو وراه ما كاينش اشرف بالمودد في القناة ديالي، كاين في اعلام تي في. ويلاه بديت باش نفاجئك، انا راه شحال عندي دابا في هادشي، يلاه بديت في شهر 10 اول مرة، ودخلت هادشي غير صدفة. راه الناس انا الناس كيعرفوني في الزنقة وماشي انا. الناس كيقولوا زعما هذيك الطريقة باش كدوي في فيسبوك هو حبا للشهره والبؤس. حيت علاش؟ بالعكس ملي كنتي كتجلس حدا الناطق الرسمي ديال اسم الحكومة كتمتم. لا بالعكس، ما كدويش بنفس الطريقة ديال الفيسبوك. نجاوبك على المسالة هذه، انا نجاوبك على المسالة. اول حاجة بدا معاك في القضية ديال الناطق الرسمي. انا بدات المسالة ديال الشهرة ديالي دافعيني، ما عمري توقعت نفسي انني نقدر ندخل المواقع التواصل الاجتماعي ونهضر بوجهي، نبقى في الكواليس ونخدم. ولكن وقتاش بدات؟ وانا الناس كيبارطاجيو فيديوهات ديالي وكلشي انا اللي حاطهم، بناء على هادشي اللي كتقول انت. تيدخلوا عندك الندوة ديال الناطق الرسمي وكيهزوا السؤال ديالي وكيهزوا الجواب ديال الوزير وكيحطوه في les pages، والناس كيبارطاجيو واحد الفيديوهات. حتى لقيت راسي نهار الاول اللي درت فيديو درتو دار 100,000. اول فيديو درتو هضرت فيه بوجهي كما كنهضر غير في طوموبيل، دار 100,000. تخلعت صافي استمريت. البحث على ال buzz والشهرة، انا نقول لك نتحداك في اي فيديو من نهار بديت طلبت من شي واحد يتفرج فيا ولا يدير j'aime ولا تنقول لهم بارطاجيو، ما كنطلبش من شي واحد يتفرج فيا. عندي الهدف، عندي ال besoin هو انني نخرج داكشي اللي داخل عندي نقولو. داز عندي شي ملف الفساد ما بقاش نقول لهم هو طحت على ملف الفساد غنشرو الرباح. شنو الربح في هادشي؟ الرباح هو ملي انني كتفضح الفساد وكتفضح السياسيين، شنو الربح منه؟ السؤال ديال الرباح عندك تقدر تقولها شي يوتيوبر، تقدر تقولها شي واحد مثلا فيسبوكي، وانت صحافي، الدور ديالك، الربح ديالك هو الدور ديالك تأدية.